السلام عليكم. معني مزيان شنو غنقول لك دابا، عاد اسمع، ما غادي تخسر والو، غادي تسمع. غادي ناخذ 200 درهم من عند 1000 واحد، وغنعطي 500 درهم ل10 د الناس. ما هاز ما حاط، يعني غيشيطوا ليا الفلوس، وهذوك الفلوس اللي غيشيطوا ليا غنستثمرهم وغيدخلوا ليا فلوس اخرين، وما غنخسر عليك حتى شي حاجة من جيبي، ما نعطيكش شي حاجة من جيبي، نعطيك حتى حاجة من جيبي. انا خاصها يشيط ليا من هاد العملية هادي الرباح، خصني يشيط ليا الرباح، انا خصني الربح، انا ما نقلبش على الخسارة. انا خسرت، انا ما نخسرش، انا علاش ما نخسر انا؟ لا ما خصنيش نخسر. انا ناخذ 1000 درهم، ناخذ 200 درهم من عند 1000 واحد، ونعطي ل10 د الناس نعطيهم 500 درهم، داكشي اللي غيشيط ليا غنستثمر وغيدخل ليا فلوس اخرين. المهم انا ما عمرني نخسر، انا بحال المنشار، طالع واكل هابط واكل، طالع واكل هابط واكل، عملية حسابيه واعرة. دابا المهم قوي البات راه كيتباعوا في pharmacien. السلام عليكم.